السور مهدم منذ أشهر، ما يفتح إمكانية ولوج الغرباء إلى فضاء المؤسسة، حيث يدرس أزيد من 2700 تلميذ رفعوا مطلب الأمن في وقفة احتجاجية نظمها أمس مدرسو المؤسسة، والشكوى نقلناها إلى نيابة التعليم. من طنجة، ريبورتاج فؤاد العزوزي وعثمان ميركاتو. مدرسة بدون سور. الثانوية الإعدادية الزهراء بطنجة انهار جزء من سورها ليعوض بالزنك، وضع لا يساعد على الدراسة والتحصيل بسبب الإحساس بانعدام الأمن، يقول الأساتذة الذين وقفوا للمطالبة ببناء سور جديد يحفظ للمدرسة حرمتها. انعدام السور في المؤسسة كيجعلنا حنا كنواجهوا مجموعة من المخاطر يومية، أهمها القذف ديال الأساتذة في القاعات ولا في الساحة، القذف بالحجارة من الخارج. مثلا نقول هنا على القاعات اللي فيها الأساتذة، مما يشكل تهديد على الأساتذة وعلى التلاميذ وعلى الأطر الإدارية، وكذلك مجموعة من الغرباء اللي كيدخلوا، لأن ما كاينش السور اللي كيحمي المؤسسة. بالنسبة للمحيط ديال المؤسسة طبعا طول ما كاين فراغ أمني، ما كاينش سور ديال المؤسسة، عمرها ما تكون في حلة ديالها الجديدة. حنا بالنسبة لنا كجمعية الآباء بادرنا، لأن سلطات محلية ولا ناس اللي مختصة ولا ناس مسؤولين اللي كاينين في النيابة، ولكن لا مبالاة لا مسؤولية. الشمكرية كيدخلوا لوسط المؤسسة، كيتعداو على التلاميذ وبنات الذكورة، سواء كان بنات ولا ذكورة، كيتعداو علينا، كيضربوا بالحجار. وثاني مشكل خصنا الأمن قدام المؤسسة. بالنسبة للنائب الإقليمي لوزارة التربية الوطنية بطنجة أصيل، بناء السور مسألة وقت فقط. الصفقة أنجزت بغلاف مالي يفوق 140 ألف درهم. الصفقة الخاصة ببناء هذا السور تم إنجازها، وسيتم الشروع في القريب العاجل في إنجاز الأشغال. لابد كذلك من تذكير بأن هناك 14 مؤسسة قمنا بإعداد الصفقة الخاصة بها بكلفة مالية تقدر ب1,500,000 درهم. وفي انتظار الإصلاح تبقى الثانوية الإعدادية الزهراء منفتحة رغما عنها على محيطها الخارجي، علما أن هذه المؤسسة التعليمية تضم 70 أستاذا، أزيد